بالراحه. عفوا عفوا عفوا. لورا استاذ فهد، هالتلاميذ هذو ان شاء الله راح يصوروا معك. لورا سي با tous les jours on rencontre nos amis. هيا les enfants. 260 دقيقة والله On se présente, c'est l'association nationale de soutien aux personnes handicapées. La directrice de l'école, les frères Tifrani, à la tête de cette école, qu'on a pu constater, c'est une très belle école, une école très agréable. Vraiment, les responsables à la tête, la directrice qui nous a donné l'occasion une journée de sensibilisation, de prévention et d'éducation routière. La directrice que je salue très bas. Ce sont les accidents de la circulation. Les chiffres, les autorités, plus de 4800 morts, 4000 également. En tant que société civile, en tant qu'association et en tant que victime de la violence routière, on aura un rôle à jouer dans notre pays. Dans toutes les wilayas, dans toutes les écoles, il y a plus de 1000 écoles. La 1001e école, les frères Tifranig, l'école des frères Tifranig, les Ouadia. Pour faire passer le message, c'est les conducteurs de demain. On est tordu, plus on crée de la mort aujourd'hui, on crée de la mort, si ce n'est pas de la mort, on crée de l'handicap. يقلن دي معذور على جال حوادث المرور دي نتقبل العقليه يعني كل حاجه يسعى القانون من باش كتدود الطوموبيلين قبريد يسعى القانون لو كان كل واحد منا يطبق القانون ناينيا ونلقى لو كود دو لا روت ونتصور الحزن يدير لنا تمر النغا الساكينيه. تبارك الله فيكم ويعطيكم الصحه. ممكن اللي الزكاة كان باين باللي قديم عليكم. شبابكم مستعد تحية العلم قسمان بالنازلات الماحقات والدماء الزاكيات الطاهرات والبلود نابعات الخافقات.
سام جاز أكل تلاب يكون وين أكو توشيني لي فامي نول أكل تزرام نكوني ذاكينا دي ثغيوانتي واضيين on soutient toujours وقاعد يخدمني خير. Je remercie énormément Madame la Présidente de l'association Baraka qui a quand même déplacé de ces Algériens, etc., c'est-à-dire pour avoir confiance en nous. Mais l'événement c'est la journée de sensibilisation des accidents de la route et ses conséquences au milieu scolaire. نشكر شرب بوجاز دياونن pour la réussite de l'événement ياكي بيمنتو مدام لا ديريكتريس مدام دوفال نتفاكم مسيو مناد dès qu'ils ont l'idée يدخل من تظاهر ياكي il n'y a pas de problème, on est là pour vous aider, pour vous accompagner, etc. Donc, il est de notre devoir de les remercier. Les accidents de la route, ثاني حق راش نلاكو يدينين امسيو المير شغل لارين بورنين هاك لارين واضيين زلف نلاكويات إلات تجينيت أيندين ميراد ربي سي مني بلين سي l'exécution de plan de circulation وراد هي اكزيكوتي يوجد كلش زريغ بالليل اسمع غنديسيدي غنخدم هذه شويه بوال mais je vous promets à l'occasion de cette manifestation لارين بورني غونتكسا لارين تيزيوزو غونتكسا لارين نربو ساده غتكسا اصلا بدي غير بوخال مي ماشي سدرا سوا ويا زيفان on est en train de négocier avec les transporteurs etc باش كنقارن هاد الكس السنان وتدونا راه اذا ما ستادير gentiment on est en train parce que يوار شويه باش افهمتك صوصيا نطلع داكير مي في كذاكير ماشي نقولي ماشي لا ميري سي دي انستركسيون تعليمات من وزير الاول شي قريه قنكس لي زاريسي الميليو سكولير اقيا راس نتهكي الخمس لي بردان اس نخدم لي تروطوار اس نخدم لي زاري مي راه ربي نكس سي زدات لاكويات les choses اللي نعطر فلسنت سيرتو ليكول مثالية دين نزايق اللي في اللغة سيفريد اللي في يوتيل قوانت غاشي روح سوقو الراش لا سورتين سن جوست سيفريد دونك نتراجو توجور لي شوز نتاعي دي سونسيبيليزاسيون في لي اكسيدون دو لا روت نطالب توجور لي قضيات لا بوليس تروحو ضد القرار السلزة لا بوليس عطات الصحة تروحوا chaque fois les interventions ديالي لي بومبي كيف تروحوا خدمنا عليهم يزمرن مي إلا أتيليا une sensibilisation مقرف ميم الغاشي غنكنين هذا غاوني الراش الميساج السوغني مويا ننسى ميم الاثنين أي غالب رجل مثالية نقاد ولي تيريارا وردز ديردز ولي يارا دي تمزيس دا قرور جامي دونك مودنا ربيا قرور سي تمزي جامي اديكر ديردز يصلحن السيدي ماذا دنا ربيا قرور انزار هذه زال الحقوقي سمجي كي قد هذه الحقوق بريد هذه الصيمه ولانيس دونك اسماء لا يمغور انت كذا في الناس انت اي فيتي لي شوز امثله هذه وين هنا الفرح الساد يورشنا يتواشولينا يتغيوانتنا يتيماتيننا يورشنا يا ربي امزواروش الدنيا غاطيكم الصحة فرحة الفرح زمقران يمدو في غمانيو يراون ايا ثماثنيو اثيش ثماثينو ايا ثماثنيو اثيش ثماثينو ايا الراوي ويا الراش اي السيمة ثلاث يمشطع
هذا سينيغ الاسوسياسيون ناسيونال نا سينيغ مدام فلورا مرحبا بكم لا عسلامة نون أقلكم يدي في الخام نون أقلكم يدي في غيوان نون أقلكم يدي في مورث نون الدنيا l'initiative again c'est une très bonne initiative surtout في غيوان تنا surtout l'école trois frères تفراني صبحت في يمس لا فيل ان كان داغر مسيو البريزيدون دابيسي وسلوايت غيوان تنا غيواضيين إنك بلي لي زارياكي جينين مليح أعطيه الصحة اللي تخمم لي زارياكي جينين مليح ديجا on était forcé à fermer l'ouverture de cette école pour ouvrir une autre, éviter le danger. Oui, le président d'APC يقول المشوار كين ذي مسألة كين باش هذه نورشنا ما فون سافريز هذين en sécurité بكل اطمئنان زمنا بريد وصار شهني دي أهني أغن ولا فاش نوقف في السن. حوادث المرور لكم الأولاد البنات، حوادث المرور اللي سجلناهم على مستوى إقليم مدينة واضية في العام 2014 هذا jusqu'à au 31 décembre 2014 on a enregistré 36 accidents 36 حادث مرور، بين حادث مرور جسماني اللي فيه جرحى الحمد لله ما سجلناش حوادث مرور جسمانيه مميته ديو ميرسي ما سجلناش حوادث مرور مميته، لكن اغلبها حوادث مرور خفيفه يعني ما ادتش الى عاهات او تثبت في عاهات كما كانت تقول مدام لا بريزيدونت في العاهات الجسديه اللي تبان يعني تبقى طول العمر. ديو ميرسي ما سجلناش هذه الامور، ولكن تبقى تشكل خطر وهو رقم مخيف في الحقيقه، رقم مخيف 36 في مدينه صغيره 36 تقريبا مويان تاع 3 حوادث مرور في الشهر، هذا راه رقم مخيف. تقريبا كل 10 ايام عندنا اكسيدون على الاقل. انا راني نهضر في السيكتور تاع المدينه فقط، اور خارج الاقليم الحضري على بالي بلي كاين ثاني تسجل حوادث مرور بصفه يعني مستمره. هذا الرقم مخيف، واغلب الضحايا انا سبقت وقلت لكم في الحملات التوعويه اللي جزنا فيها، حنا درنا تقريبا اكثر من 12 حمله توعويه في العام المنصرم في 2014. في 2014 قمنا باكثر من 12 عمليه تحسيسيه على مستوى المدارس والمؤسسات التعليميه هنا في الاقليم تاعنا في مدينه واضية، اكثر من 12 عمليه. داشو غيوين السيني داشو غيوين دي ميليي d'Algériens كدي قال مسيو رميني الصباح presque 13 مور تمرت لنا كل ياس تنساتل جزائريين تمرت لنا على جال حوادث المرور زيك يعني تساوي غلموث بون الى الكبر سا سي لا فيياس ربي العالمين يعني كل يوم زينه نزرب اللي ضربي راه ياوي مي اني نقبل راه السيدات ونقبل العقليه العباد تساوي نسايا العباد الاثنين غلموت موت ولا غلموت تنساوي سقندي معذور وعلى الاسف خلا ترى مزيان تبكونوي قلنا سيدي معذور خاطر شويه غيوت انا كاين يوت الحاجه كانوا يعني انت تبقى القانون المرور يعني قرص دائما تمرت لنا نصع القوانين حتى باش كتدوت في فردان الى القانون قرص قانون المرور. ان شاء الله هاسكواساكي غتنتحمى كويس ان شاء الله ما نسقسي مدام لا ديريكتريس على فان دو لاني اسنيني سيده المديره في كارد النتائج مدرسه الاخوه تفراني ارديني معدل النجاح 100% ان شاء الله. ونشوفوا ثارك الحاجه ياكي على بودا الله يبارك نزرع نحس باللي عقلي يكون ذراش الله يبارك يتحرش من مليح. الدليل على هذا انكم الله يبارك تنتبهون جميعا ونروحوا على بودا على كلات النظام ما راه نهضر خدمن بزاف الفوضى الور كونوي ان شاء الله وتخدم مال الفوضى على بودا نبغى او نهضر في الموضوع يكسعن الاهميه تمقرنت اكن التوالين
درس اليوم هو فوالا دونك نهضر على السلامة المرورية. صدرام يراوي عزيزا سي كو ثمورتنا مالوروزمون ثمورتنا الجزائر كل ياس تمتثن أطاس نوراونا في الجال لاكسيدات. غورنا هذه الجمعية البركة نكون الجمعية نزقاد الجزائر نزقاد بلوب زيكزاكتومون كاعين طايا نسعى أطاس نالعباد إديتاس نغ الجمعية إيمي غيد لولن دلحون في طار نسن لولن تصحى نسن باقي مساكيث يسد أس أندان يغالن ذي معذار وغالن أرزميرنا راه هذا الحول في الراي نون أشغار العبادة كي وغالن ذي معذار على خاطر إنمت أحسنتم على خطر على اللاكسيدات سواء ذنوثني وكتر من قواعد المرور نغ للأسف أولياؤهم أو الأب أو الأخ الكبير وين نغيقلاني نهرا طوموبيل نير يخدمن لاكسيدون سي بور سولا نكوني نبغى أين نسلم الساعة إلى قد سينيم كي مولان نون إلى قد سليم يتسينيمت العباد مقرانين وذاك نهرا طوموبيلات لابد ذنوثني يكسبيبن أطاس العباد يكتمتاثن ذي العباد يكتوغال المساكيت ذي معذار أشو دي قد خدمت أكنا تسوي من الحماية المدنية تسوي على رقم الأخضر 14 إذا تعذر عليكم ذلك تزمر ما تسوي مدانيا الشرطة على رقم الأخضر نسن 17 الشرطة ذا غنغ تسوي نكوني أكن نكوني أدنفر أنخدم الإسعافات النار ثم ما تسوي غورنا نكوني الحماية المدنية على رقم الأخضر 14 الفرق النار أدفغت إيميل النيكات نكوني الفرق النار خدمت 24 ساعة على 24 ساعة أمي مغد تسوي مغد فم ذي خدام هكا أم بعد تفغرون سيارة الإسعاف نكوني أكون نهضر غير شوية كان نخدم سيغ بلاص ما دنفع من بعد من كفاية كيما كيفهم ذاكي لا غوميز دو كادو كي كون دينا هكا نفغر فوالا تويم الماتيريال لنا أكون نخدم اون ديمونستراسيون تويم خدمنا نكوني أنكيلا لازم خليكم من المكان وفاتي داير نخدم كلش خاطر كنا يقوم دي بلاصي سيادي غاسم كانوا رايا نزدادوا خطورات كبير لا الأسئلة كل أسئلة غدوة عندك امتحان كذا تاخذ كنا نقوم بتثبيت اليد للنفس لأنه عنده تصوير لكي لا تتطور ذكي انت الصح لا يا ها